Good morning people. Après un voyage, c'est très important. تروح تشوف المادري، وانا j'ai deux مادري، عندي تاتا مليكة وعندي طاووس الغالية، c'est ma grand-mère. وشنو؟ هاي تحوس عليا ماني؟ هاي راح نشوفها. هاي راح نشوفها. اني est-ce que على بالك بلي توحشتك بزاف؟ Est-ce que على بالك بلي توحشتك؟ وحملتكم اطاس اطاس اطاس. ما تبكيش ماني، والله توحشتك ماما. عباكم نعرف بزاف عباد، quel que soit garçon fille، يدخلوا الدار يروحوا يكونيكتيو direct، من بعد يرقدوا، شغل ما يهضروش كاع مع les parents تاعهم. Alors que vous pouvez pas imaginer à quel point ça fait mal لو كان تروح لك يماك ولا باباك. Parce que انا عندي صاحبي اللي توفات يماه، الله يرحمها والله يرحم جميع موتانا. الامنية ديالو، son rêve، يعاود يريح مع يماه 10 minutes، يريح مع يماه 10 minutes برك. Alors que نتوما يماكم مازال عايشه. Vous pouvez pas imaginer à quel point ça fait plaisir à la maman كي وليدها ولا بنتها تدخل تريح معاها ديك 10 minutes، تسقسيها بك واش يما ça va، لاباس، ما خصك والو، 10 minutes. Parce que نتلاقى ب des mamans برا يقولوا لي j'aurais aimé يكون عندنا وليدنا كيما انت اللي يتفاهم مع يما. Parce que انا يما، انا ما عنديش اختي، j'aurais aimé تكون عندي اختي، mais شغل انا يما نهضر معاها في كاع les sujets. Alors s'il vous plaît، اللي يما مازال عايشه يتهلا فيها. Bon départ غدوه ان شاء الله. اما واحد يحشم يروح يبيش، روح عندك. الحمد لله سيدي، على سلامتك. هذا وين وانا نوجد. كاين واحد ال sujet لازم نهضروا عليه غدوه ان شاء الله. غدوه ان شاء الله ال vol تاعي، on est bien d'accord؟ صح. كاين عصا la valise تاع العجايز اللي تبهدل، اللي خلاتني وحدي في المروك، اللي كنت رافده هكذا، اللي تطلق الريحة في الحوايج، لازم نبدلوها. انا هذيك لازم تتنحى كاع، هذيك la valise تتنحى ولا تنحوا لي من ال vraie famille. كاين les valises واحد اخرين، بصح هذه فيها البركة. كاين les valises اخرين؟ ايه، y a deux valises، y a trois valises كاع. شوفي، عطيت لك هذه parce que انا كنت نديها. خلاص، البليغة الواعره يا البليغة. هذه بليغة تاع الحمام. بليغة هذه صبيغه ما سبق بها الحيط. انا يا خويا هذه فيها كل فيها البركة. فيها البركة. هذه البليغة داروها لي cadeau. معليش معليش، انا عندي هاد les deux valises. معليش تدخل deux valises والاخرى هذيك. ما نديهاش الاخرى خلاص. انت دقدقتها، تخشت كيفاش تخبط فيها خباط كيما تصبش طاكسي وكاع. شفتك في هذاك الفيديو تاعك انت كسرتها. عندك سناب؟ شكون ما عندوش سناب 2019؟ تحلاب. تحلاب وتقلاب. Bon، قبل ما دير الحوايج دقيقة نديرو ماء الورد تاتا مليكة 5 minutes، c'est bon. علاش كدير ماء الورد؟ دير دقيقة دقيقة، déjà كرسي فيه الورد، لا لا، الروفه تاعك فيه الورد. هذا j'adore الورود. واش حكاية؟ والله يا ناس غير دوك نوريكم دارنا، دوك تشوفوا ما كاينش بياسه ما فيهاش الورد. ها vase تاع كرسي تاع الورد مازال. دوك روحوا لل chambre تاعها، دوك تشوفوا ها يا ناس les draps تاع الورد، المخيد تاع الورد مازال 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 مازال. ها ال couloir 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 فيه الورد. نروح نزيدو الكوزينة، كوزينه وجا طابله فيها الورد، الكراسة بزاف فيهم الورد. نروحوا للصالون، دوك تزيدو تشوفوا الصالون بلي فيه الورد. ها ها ها، ورا الورد، ورا الورد، ورا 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 ورا، ها ها ها. لازم انت يا ورده تاع حياتي يا طلعتني طلعتك. طلعت يا خويا طلعت. برودي هباك لاصتي العفسة اللي ما توحشتهاش كاع الجزائر. صح، بارك الله فيك. روح نتعشوا. واش دير في l'avant تاعك؟ روح اللور، روح روح اللور، تعال خليها. خاطر ماشي كنا قدام. نعم bien sûr. كي انا كان الغزال ديالي هذا جميل. رشدي راهو 96 K، دوكا لازم تعاونوني باش نلحقوه 100 K. رشدي 100K. رشدي 100K، رشدي، رشدي 100K، رشدي 100K، رشدي 100K، رشدي 100K. Abonnez هيا. هيا abonnez، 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 هيا هيا. وشنو؟ واش كديري ال valise تاعي؟ واش تهبط هذه كانت تهبط. خلاص déjà بداو يتكسروا les valises، مازال كاع ما راحتش بداو يتكسروا. هذه برك. هكا طلع هكا. يا غلوة عليا. عندي غير بلاير واحدين، عندي تاع الحمام، عندي تاع الكوزينه، عندي تاع la chambre، عندي الست. عطيني ناكل جيعان.